إذا مشاهدينا الكرام، كيف ما كتلاحظوا معنا في هذه اللحظات رجال الشرطة السينوتقنيه يعني حاضرين في قلب المنزل. الله يعطيك الخير، الله يكبر بك، شكرا شكرا بزاف، الله يعطيك الخير، شكرا بزاف. اذا كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام، يعني عاود السلطة الحمد لله عطانا واحد قرعه الماء بعدا. فكما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات من قلب المنزل المجرم اللي صفاها السيد في المراحيض. كما كتلاحظوا معنا رجال الشرطة السينوتقنيه حاضرين في المنزل ديالو مشاهدينا الكرام، رجال الامن الوطني، رجال السلطات المحلية، رجال القوات المساعدة مشاهدينا الكرام. يعني بعد الليلة البيضاء اللي دوزناها معكم، كما كتلاحظوا معنا اللي دوزوها ايضا رجال الامن الوطني، يعني السلطات، رجال الامن الوطني بجميع التلوينات ديالها، يعني ليلة بيضاء تقريبا مشاهدينا الكرام. البارح يعني شفتوا يعني شحال الكلاب البوليسيه، رجال ديال الشرطة السينوتقنيه اللي كانوا في قلب البلاصة اللي وقعت فيها هذه الجريمة اللي اهتزت بها مدينة بن حمد. كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات رجال الشرطة السينوتقنيه بالكلاب المدربه ديالهم، يعني جاو المنزل ديال القاتل اللي صفاها للسيد اللي قطعوا طراف مشاهدينا الكرام في قلب المراحيض. فكما كتلاحظوا معنا هذا هو المنزل ديال السيد اللي صفاها يعني في قلب مراحيض. فكما قلت لكم مشاهدينا الكرام، يعني بعد الليلة البيضاء اللي دوزناها معكم، اللي دوزوها رجال الامن الوطني بجميع التلوينات ديالها، رجال السلطات المحلية، رجال القوات المساعدة، رجال الوقاية المدنية، فدائما مشكورين على المجهودات الكبيرة اللي كيقوموا بها مشاهدينا الكرام. بكل صراحة تحية شكر وتقدير للرجال جميع السلطات لانه قاموا بواحد الدور كبير. فكما شفتوا معنا البارح يعني شحال ديال الروكارات اللي تحلوا باش انهم يتبعوا يعني فين واصل هادشي، شحال ديال الكلاب البوليسيه البارح اللي كانوا تا هما في عين مكان، فايضا مشاو المكان اللي لقاو فيه الاطراف في الخلا. في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام هذا هو المكان، المنزل بالضبط فين كان ساكن هذا السيد اللي صفاها. فكما كتلاحظوا معنا في هذه اللحظات رجال الشرطة السينو تقنية حاضرين في قلب المنزل من اجل معرفة ملابسات هذا الحادث مشاهدينا الكرام اللي اهتزت عليها مدينة بن حمد. يعني مدينة بن حمد مشاهدينا الكرام اللي عمرها ما عاشت هاد الواقعة بحال هكا، عمرها ما عاشت بهاد الواقعة، عمرها ما يعني تخيلات هاد الواقعة تكون بخصوص مدينة حمد. كما شفتوا التصريحات مشاهدينا الكرام، يعني الناس سكان مدينة حمد كيشكروا هاد المدينة كيقول لك ماشي ديال هاد الشيء، عمرنا حنا ما كنا، عمرنا ما شفنا هاد الشيء، عمرنا ما عشنا بحال هاد الشيء. فالله يدير الشاوي ديال الخير، الله يدير الشاوي ديال الخير. هادشي اللي كنتمناو مشاهدينا الكرام من خلال هذا البث المباشر والعاجل بالضبط من مدينة بن حمد. فبكل صراحة مشاهدينا الكرام، يعني ليلة بيضاء اللي دوزناها البارح، يعني لم رجال الامن الوطني بجميع التكوينات ديالها، لم رجال السلطات المحلية، لم رجال الوقاية المدنية، رجال القوات المساعدة، دائما مجهودات كبيرة مشاهدينا الكرام اللي قاموا بها من خلال يعني بكل صراحة مجهودات كبيرة بزاف قاموا بها. فيعني ساعات متاخرة من الليل وهما باقين في الابحاث الجارية ديالهم، فكنشكرهم دائما على المجهودات الكبيرة كيقوموا بها مشاهدينا الكرام من خلال هذا البث المباشر بالضبط من مدينة بن حمد. فكما كتلاحظوا معنا، فكنتمنى جميع الناس اللي كيتفرجوا في هذا البث المباشر والعاجل بالضبط من قلب المنزل، يعني هذا هو المنزل بالضبط ديال القاتل اللي صفى هذا السيد، يعني بواحد الجريمة اللي وصفتها مدينة بن حمد بجريمة يعني شنعاء. بكل صراحة جريمة ما عمرهم ما تصوروها، عمرهم ما عاشوا هذا الشيء بخصوص مدينة بن حمد. يعني باش انك تعطيك خاطرك انك تشد يعني تشد خوك وتصفيها ليه بواحد الطريقة اللي هي بشعة بكل صراحة، صعيب وصعيب بزاف. فالله يدير شي تاوي ديال الخير، الله يسمعنا اخبار خير. كنتمناو ان شاء الله ان اللغز ديال هذه القضية انها تفك في اقرب وقت. فرجال الامن الوطني دائما قايمين بالواجبات ديالهم، الحمد لله واجبات ديالهم قايمين بها ليلة نهار مشاهدينا الكرام، وهما ساهرين يعني من البارح وهما ساهرين باش انهم يفكوا اللغز ديال هذه الجريمة. فالله يدير شي تاوي ديال الخير. دعواتكم مشاهدينا الكرام من خلال هذا البث المباشر والعاجل بالضبط من مدينة بن حمد. فكنعاود التذكير بالنسبة للناس اللي التحقوا بنا مشاهدينا الكرام، متتبعي جريدة ميديا لايف، في هذه اللحظات من قلب المنزل القاتل رجال الشرطة السينو التقنية حاضرين في عين المكان، يعني بالكلاب المدربه طالعين المنزل كما تلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام. فكنتمناو ان شاء الله هذه الجريمة انها تفك اللغز ديال هذه الجريمة ان شاء الله يا رب. فالله يدير الشاوي ديال الخير، لان الصراحة ساكنة بن حمد كما قلت لكم مشاهدينا الكرام من خلال التصريحات، من خلال الناس ديالها، يعني البارح حتى هما يبقاو سهرانين الليل كامل باش انهم يشوفوا شنو واقع، يعرفوا شنو واقع لحد الان. كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام، يعني الناس مازال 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 يعني كيجيو باش انهم يعرفوا اشنو واقع، لانهم بكل صراحة عمرهم ما تخيلوا هذه الجريمة انها تكون في مدينة بن حمد. فمدينه بن حمد كما كنقولوا مدينة بن حمد صغيرة، مدينة بن حمد السكان ديالها معروفين، يعني بخصوص انها مدينة يعني صغيرة راه السكان ديالها معروفين، يعني واحد كيعرف واحد. فالله يدير شي تاوي ديال الخير، الله يدير شي تاوي ديال الخير يا رب. فكنعاود التذكير بالنسبة للناس اللي كتلحقوا بنا من خلال هذا البث المباشر، يعني بعد الجريمة اللي وقع اللي اهتزت عليها مدينة بن حمد مشاهدينا الكرام، يعني السيد اللي صفاها واحد السيد بواحد الطريقة اللي هي شنعه بكل صراحة، طريقه غريبة عمرك ما تتصورها، يعني باش انك تقطعوا طرف، لا حول ولا قوة الا بالله. في هذه اللحظات رجال الشرطة التقنية البارح اللي كانوا في عين مكان في وقعه الجريمة بالضبط من المراحيض قرب المسجد، في هذه اللحظات يعني قاموا بالتحريات ديالهم بواسطة الكلاب المدربه. ايضا في المكان اللي لقاو فيه الاطراف في الخلاء، يعني ايضا كانت كلاب مدربه حتى هي. في هذه اللحظات يعني جاو لقلب المنزل ديال هذا السيد اللي صفاها بواحد الطريقة كما قلت لكم مشاهدينا الكرام ما كتوصفش. فالله يدير الشاوي ديال الخير، الله يدير الشاوي ديال الخير، الله يسمعنا اخبار الخير يا ربي. فكنتمناو السلامة للجميع. فايضا مشاهدينا الكرام بكل صراحة كما قلت لكم بعد الليلة البيضاء اللي قضيناها معكم البارح، يعني في ساعات متاخرة بالليل باش اننا نوصلوا لكم بالصوت وبالصوره اشنو واقع، اشنو اخر التطورات ديال هذه الجريمة لحد الساعة مشاهدينا الكرام. يعني الراس ديال هذا السيد لحد الان باقي ما لقاوش، يعني الراس مازال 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 كيبحثوا على الراس ديالو، مازال ما لقاوش. بعد ما البارح مشاهدينا الكرام كما كتلاحظوا معنا يعني 5 ديال الروكارات اللي تحلوا باش انهم يعني ربما واش هذا السيد بغى يتخلص من الاشلاء لاحهم في شي قادوس او يعني مجموعة من الاسئلة تطرح. فالاجوبه ان شاء الله غادي تكون من هنا لقدام بعد التحريات اللي كيقوموا بها رجال الامن الوطني. فكما كتلاحظوا معنا هادو رجال الشرطة الصينية التقنية اللي حاضرين بالكلاب المدربه ديالهم كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام. هانتوما رجال السلطة يعني كما كتلاحظوا معنا الكلاب في اللحظات ربما غادي يتم الاستعانة بالكلاب المدربه في اللحظات، يعني كما كتلاحظوا معنا في اللحظات غيستعملوا بالكلاب المدربه، يعني هما في اللحظات هذو هما الكلاب كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام. يعني في اللحظات رجال الصيانة التقنية غيستعنوا بالكلاب المدربه من اجل تعميق البحث. يعني في هذه اللحظات يلاه هدوء الكلاب المدربه كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام. يعني هذه السيارة اللي فيها الكلاب المدربه. كما قلت لكم مشاهدينا الكرام يعني هذه الكلاب اللي مدربه كتساعد بزاف كما كتلاحظوا معنا في هذه اللحظات. يعني نزلوا واحد الكلب باش انه يستعنوا فيه من اجل تعميق البحث كما كتلاحظوا معنا بالقلب من منزل ديال القاتل كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام من خلال هذا البث المباشر والعاجل بالضبط من مدينة بن حمد. فالشكر وتقدير رجال الامن الوطني، رجال القوات المساعدة، رجال السلطات المحلية، رجال الوقاية المدنية، مجهودات كبيرة مشاهدينا الكرام، خصوص يعني بقاو في ساعات متاخرة من الليل باش انهم يفكوا اللغز ديال هاد الجريمة. فالله يدير شي تاوي ديال الخير، الله يسمعنا اخبار ديال الخير يا ربي. الساكنة ديال بن حمد ما زالت مصدومة بكل صراحة، الساكنة ما زالت مصدومة، ما زالت تستنكر هاد الجريمة. كيقول لك حنا ماشي يعني مدينتنا مدينة ما معروفاش عليها الجريمة. يعني بالنسبة للجريمه، مشاهدينا الكرام، وقعت في مراحيض بالمركز مدينة بن حمد. ايضا اشلاء اخرى تم العثور عليها بجانب المنزل، يعني بجانب المنزل في واحد الخلا. في هذه اللحظات يعني رجال الامن الوطني او رجال الشرطة السينوتقنيه حاضرين لقلب المنزل بالكلاب المدربه ديالهم. مشاهدينا الكرام، كما كتلاحظوا معنا، فهذا هو الحي، هذا هو المنزل اللي كيسكن فيه هذا القتيل بعد ما صفاها بواحد الطريقة اللي كما قلت لكم وصفوها بطريقة بشعة بكل صراحه. فالله يدير الشوي ديال الخير، الله يسمعنا اخبار خير يا في هذه اللحظات. رجال الشرطة السينوتقنيه يعني داخلين القلب المنزل، داخلين الدار ديال هذا القتيل، يعني كما كتلاحظوا معنا بالرجال عفوا بالكلاب المدربه. فالله يدير الشوي ديال الخير، هادشي اللي كنتمناو. نعم مرحبا. كاين شي عيالات ما كيبغيوش يبانوا. لا لا انا ما نقدرش نشد عليهم، انا ما نشدش عليهم. مرحبا. هنا فكنوعدكم مشاهدينا الكرام باللي غادي نتابعوا معكم من هذه الجريمة من الاول حتى الاخر ان شاء الله، باش نعرفوا الحقيقة ان شاء الله. فكما كتلاحظوا معنا بعد الليلة البيضاء اللي قلنا لكم قضيناها معكم مشاهدينا الكرام البارح بالضبط من المراحيض اللي وقعت فيها هذه الجريمة، يعني 5 ديال الروكارات اللي قلبوهم رجال الشرطة السينوتقنيه اللي جايين من مدينة الرباط وخصيصا مشاهدينا الكرام، باش انهم يعني يستعنوا بالكلاب المدربه ديالهم. فكنتمناو ان شاء الله الخير يا ربي، هادشي اللي كنتمناو. فكنوعدكم مشاهدينا الكرام يعني بقاو معنا بقاو معنا بقاو متابعين معنا ان شاء الله، غادي نعاودوا بث مباشر اخر ان شاء الله باش نوفيكم بالجديد ان شاء الله. اذا مشاهدينا الكرام شكرا على تتبعكم، والى اللقاء في بث قادم ان شاء الله.